السلام عليكم خوتي العزاز، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير اخير يا ربي وبصحه جيده. ودابا خوتي العزاز حنا غاديين ان شاء الله يا ربي رايحة الصويديقه. غادي خوتي نطلبوا الغيث يرحمنا بالشتا يا ربي الحبيب، ربي يرحمنا بالشتا. ها هي ربيعة سابقاني وانا تابعها، وخليكم معنا العزاز تمشيو فين تابعونا لكم واحد العقبة. نبداو واحد العام هنا باش نمشيو ونخرجوا معايا كانوا فاهمين المتابعين شنو فين غادي شنو زعما هذا راه شي يعني غير والله الا كنطلبوا الغايت نمشيو قيله بحالنا من لهيه الصداقة. شحال من مدرسه بدلوا من الوقت. نبيل غا نبيل. الدراري الصغار والناس الكبار وداك التخربيق وكيديروا الطعام. ها انت تيديروا الطعام كيبخروا على العواد. ها انت كاين بنادم بزاف دابا. هذا هو الكسكس، ها هو كيطيب على العواد بحال واحد دايرين صدقه. الصدقة كيطلبوا على الشتا باش يعطيهم ربي الشتا، الزرع يبس كلشي يبس. اجي معايا اجي. المشاهدين بقول لهم اخوتي المشاهدين اصورك الثمانية. والله اخوتي المشاهدين بلاتي دابا هذا عندهم هو الكسكس، هذه الخضرة اللفت خيزو داك التخربيق ديال الخضرة ديال الكسكسو. هاي دايرة الصدقة. وهادشي عندهم البلول ديال الكسكس. هذا انا نشوف هذا البلول ديال الكسكس، ها هو. وهذا اللحم تاع بيبي دايرين بيه الكسكس. هذا الكسكسو دايرين داكشي ديال الكسكس، ها هو. ما تشديش عمتي. وهذا تا هو الكسكس، ما تشديش عمتي. هادي دابا هذا هو الكسكس. دابا هادي كيديروا والله شوفي شوف، ها انت شوفي الكسكس كي داير. ها انت شوفي تبارك الله الكسكس. وهادو صافي غطي. دابا هادو هما القصاري ديال الكسكس باش كيسقيو واش يديروا. اتاي تيصايبوا اتاي اتاي. ها وين عطيك ديك الهضرة هكا. لا هو الناس بزاف دابا هذا هو اتاي كيشربوه. ها اتاي اويلي هذيك الصينية صينية، هذا اتاي. ها اجي معايا. دابا هنا كاينين المواعن فاش كيديروا دوك الطباصل وداك الشيء فاش ياكلوا وداك التخربيق، هذيك المعالق هادشي هذا. وعندهم بيت خاص، عندهم بيت خاص ولا ملي كيموت شي واحد ولا كتكون شي عرس ولا كاينه شي كنازه دايرين هادشي ديال الفورنيات هادو باش كيطيبوا. المحسنين هما اللي كيديروا هادشي. وكاينين هادشي هذا هادوك البرام الكبارين ها ديال الكسكس فاش كيديروا كسكس وداك هذا. واش تشوفوا هادو وهادو الطناجر ها هما الكساكس وهذاك الشيء ها هما والطباصل وداك الشيء. ها انتم تشوفوا. اخوتي المشاهدين هادو اللي بغى يعاوننا يعاوننا. هذه الدريه دابا هذا هو الجامع، تصور هذا هو الجامع. زعما الا كاين شي محسن ولا شي حاجة ولا شي محسنة وداك الشيء، هانتوما الجامع باقي حالته، الجامع حالته زعما لا بغى يعاوننا زعما شي محسن ولا شي واحد ولا شي حاجة، ها هو الجامع. سيري فيه، سيري فيه، ما تشديهاش. هادو عجبني لي الصابون ديالي، هادشي محسنين. اجي اجي دابا هانتوما الصور. انت دابا هذا هو الجامع، بغينا نكملو يضربوه زعما بالمرطوب وداك الشيء هكا، داك من الارض داك الشيء، داك التخربيق وداك الشيء. شوفي هانتوما شنو، اجي شوفي. نشري يلا شوفوا، ما كاين لا شديوش هما، ما كاين لا ربيع، ما كاين حتى حاجة، ما عندناش الماء، ما عندنا بلاتي حبيبتي، ما عندنا لا ماء، ما عندنا حتى حاجة، كلشي ما كاينش. اجي عندي، اجي معايا. هانتوما اخوتي شوفوا على حالها، شوفوا الدنيا ما فيها والو، شوفوا الارض الجفاف. دابا كيجمعوا الدراري الصغيورين كيجمعوهم كيبقاو يطلبوا الغيث. يلا اخوتي، يلا bye bye عليكم وعليكم صافي. شكرا. انا خد شدي. صافي 50 3. مثلا عصا دقة. هاكل اختي انا زعما بحال يقول لك حاجة الدراري ديالي كيقول لي هذا، كيقول لي هذا، كيقولوا لي الطبا ضربت شحال كيضروني، كيضروني صافي هذا معايا هي من هنايا. عرس بداو. والله قاعد في دير دير فين الشطر احنا؟ لا هي داخله الشتا قطرات كانوا وينو بالله؟ كتشوفوا فاطمة حالتها ما كتقدرش تنوض. فين هي؟ فاطمة اختكم مالها؟ مريضه. مرة شوف الله الحامض كي دايرين غزال. ها الغياطه، عندنا الغياطه العرس، رحنا عندنا هنا هكا العرس، سبع العرس وصا هكا من مور القرن قال لك في عمام العين راه كانت ديسكو ديك ما بنتي اللي ما كانش. الله حامد عاد تهلا في هاد الحامض يا حميد، كلشي جوج اخرين تهلا فيهم بالماء، بالارض الماء هكا ما عندك لا ياكلهم لك هنايا. ايوا دابا كما كتشوفوا اخوتي راه حنا سالينا ودابا هابطين بحالنا كما كتشوفوا. ها انت اخوتي الدوار ديالنا متواضع. ها انت اخوتي حنا عندنا عا القزير اللي كراه في القزير اخوتي. شوفوا ما شاء الله الاجواء عندنا هنا زوينة فنه. كنتمنىكم تقبلوا علينا، الله يسهل عليكم وتقبلوا على الفيديو اللي درنا لكم اليوم ودعواتكم معنا يا رب يرحمنا في الشتا يا رب الحبيب. رحنا محتاجينها يا اخوتي، الله يرحمنا. الله كيبينوا عاد بابا والحرارة، الله يحفظ يا رب الحبيب يا رب ترحمنا يا عام الاول ماشي تبارك الله. دابا تشوفي وقولي لي راه تفكرتني، دابا تشوفي الا ما تحركش رمضان وتقلبت باش تجاوبت. ها انت عاد شوفي قولي لي تفو عليك يا عم نوال. ماشي شحال تا الاخر تبارك الله في رمضان شحال تفرغت تبارك الله شحال تفرغت. ونطلبوا ربي يرحمنا. ايوا رمضان شحال باقي له شهر. شوف عباده يا ربي الحبيب، حنا معاه كنطنش تحت منه. اليوم في الشهر. شهر جاي شهر 12، شهر 12. هذا شهر واحد راه يدخل. اليوم فيها 23. شهر 12 راه يخرج. 23 اليوم.